شاء الله. ايديك هيك ورجينا الجمال. Wow، شو كيف؟ هاي اللقطة ال professional بالفيديو. حبيبي هيك لفي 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 لفي، بتجنن كثير كثير. بروم بروم بروم، لا اتفرج، بروم بروم. شوفوا شوفوا يارا والجمال. هلا اهلا ابتسام. سمورة. هلا انت بس خفت، انا فهمانة عليك. يلا يا رب تهدينا. الشيخ وديع. السلام عليكم يا شيوخة. وهي ملوكة لبست عباية واجيت لانه قناة المشهور الصغير. بروم بروم. صباحا. صباحا. صباحا صباحا. شو هيدا معجوقين هالقد ومعكن هالقد غراض ومحضرين الثياب؟ اليوم حنكون عم ناخدكم معنا، اكيد حضرتوا الانشودة تاعت رمضان وحبيتوها كتير، ودايما بتطلبوا مننا شو الكواليس، فهلا اليوم حنورجيكم قد ايه كان صعب مشوارنا وقد ايه تعذبنا لحتى خلصنا الفيديو كليب اللي كان كتير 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 شو حلو. فهلا علوشي لبس وجهز حاله، اخذ كل اغراض معنا، كتير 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 اغراض، ورح ننزل نتروق ونمشي على اول location. Ready؟ Yeah. يلا حطوا لنا like لحتى تقولوا لنا يعطيكم الف عافيه. ألف ألف عافية. صباح الخير علوشي، هلا وصلنا على اول location. شوفوا ال outfit شو حلو، قد ايه حلوه العباية طالعه. هاي الشباب وصلوا. شو شباب، ready؟ هلوز انت هون؟ شو رايك بالشيخ علي؟ اهلا. مين بده يكون الشيخ؟ الشيخ علي او مين؟ الشيخ علي. وانا شو لكان؟ شيخ. شيخ. كمان شو شيخ اسمي؟ علي، شيخ محمد. لا. هاي فريق business، World of Business. Hi يوسف، bonjour bonjour شباب. علي ناطر لحتى يبلشوا ال session. Ready؟ كيف استعداداتك؟ حلوة. بدك مع برنيطة شوي وشوي بلا برنيطة؟ أوتي هلا بلا برنيطة. طيب ماشي، بس ما كثير نشحط العباية على الأرض. ورجينا فرود إيديك هيك، ورجينا الجمال. Wow. علي ايديك يا رب. واهدينا درب النجاة، درب صيامي نور قلبي، عز ورفعة هالحياة. نور قلبي يا رمضان، يا هدية من الرحمن، صفي روحي وطهرها وتعلم فيك الإحسان. أهلا يا شهر القرآن، نورت الدنيا رمضان، بنورك يا شهر الخير يكبر فينا الإيمان. نورت الدنيا رمضان، بنورك يا شهر الخير يكبر فينا الإيمان. ابتسام شوي. صيامي صبر وطاعة ربي، بزرع كل الرحمة بقلبي، لا بأذي حدا ولا بكذب، بمشي بالخير متغربي. يا محلى لمة الفطور، بالبيت مليان سرور، يا ربي تقبل طاعتي، هالشهر بكله نور. أهلا يا شهر القرآن، نورت الدنيا رمضان، بنورك يا شهر الخير. كبيرة كبيرة. كثير كبيرة على ايده. بدك شيء هاتكم تسوي فيها. هياهن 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 المسابح، اعطيلي هي. تكون عامل هيك. بس هيدي ما حلوة علي. طلعها. شوفي. علي ليك شو بدك تعمل؟ طلع شو بدك تطلع تعمل. بتعمل هيك، ترجع بتبرم لعندي هيك. بس شوي شوي. لك هي حلوة. هاي حلو التركواز. عم محتار محمد علي بس شو لك لابسه تبرم. هاي ولا هاي؟ لا لا هيدي بلا منصيبه بالعين. محمد علي لا تحملوا هي عشان انا ملبك اصلا بالفانوس. يلا. وين الكاميرا؟ كلهم مصورين هاي. ايوه. انت وحده منهم على فكرة. انا اكيد. عملت سحر. شقفتين يلا. شو السحر؟ يعمل سحر. يلا رو رو دستور. يلا 3 2 1 اكشن. ضحك. بدي أعمل لك سحر. لا مش تحكي، مش تحكي. لا علي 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 اسمع. محمد علي. لا يا علي. طلع طلع محلاه. يعني بشرفكم بدنا نهدي علي ولا محمد علي؟ يلا اسمعي علي. يا شهر الخير يكبر. وهلا شو بك؟ نزل ايمان عليك. هيا هون الشباب وصلوا وصلوا، وهيدا ال location الثاني، جايين على الجامع كرمال نصور المشهد الثاني. بلش يصلي من هلا. شو صلوا؟ لا علي علي يلا شاغب شاغب بعده عزف شاغب. حتهدى ولا لا؟ شكلنا ما راح نصلح ال iPad. بس صلحي ال iPad. عم تعفرت، عم تعفرت يا علي. ما عفرت. بلا والله. لا بلا لا. وهلا من بعد ما غيرنا، شوفوا لي الشيخ وديع. السلام عليكم يا وعليكم شيوخة. السلام خيو. انا صوت عورة، صوت عورة. طلع هدول. تعال يا حبيبي. هيدا مي. علي بده يغطس بالمي. يلا. واحد. واحد، اثنين. ها؟ وقفت على المي. يا الله، وانا كمان وقفت على المي. ورجينا ال outfit، ورجينا. ثاني ثاني. علي. فرجيني فرجيني ال outfit، فرجيني. يلا بروم بروم بروم. شو هيدا؟ قتلني انا. هات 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 اخيك. افتلي منيح، هات افتلي منيح. انت اللي بتفتل. يلا انت اللي بتفتل. انت اللي بتفتل يا علي. يلا افتل افتل افتل. شو هالحلو؟ خلص افتل لحالك، ورجينا. كثير حلو، ورجيني هالتفاصيل، هالتفاصيل الحلوة والخدود والجلال مرتبة. Wow. طب بلش انا غزل اخواني. ها شوفوا لي شو غزل، اكتبوا لي بال comments قديش مين احلى، الشيخ وديع الشيخ وديع ولا الشيخ علي؟ الشيخ وديع. شوفوا لي الطاقية. رسمة. طب من قرصتها؟ طب اديني انا فكرة. متمشكلوا علي ومحمد. الشيخ وديع؟ الشيخ وديع والشيخ علي، عفوا ما تواخذونا. عم نعلمه للشيخ علي بده يصير مفتي. ان شاء الله. علي اسمع، اسمع هيدي. هيدا علوشي الشيخ علي عم بيصلي الظهر. شوفي شوفوا ما شاء الله الجامع. يلا يا شيخ علي. لا لا حلو. لا حلوة هاي، هاي سجادة الإمام. هاي سجادة الشيخ محمود. يعني أخذ الشيخ علي. بتعرف؟ بدك وحدة صغيرة؟ بدك وحدة صغيرة يا علي؟ لا. لا. بدكش علي؟ مولانا علي، بركاتك. بركاتك يا شيخنا. تفضل. هو أبو جد كثير. تفضل. بس هيك عم تعلموا بعض. بس في happy face. مبسوط. بعد هنا بدون ما نروح شمال ويمين، نحن ما عم نغني. نحن مش عارفين. هلا الشيخ بيترك المسجد بيروح بياكل شاورما لحمي. هتقول لك بالجامع. طيب ماشي. مش سورة الفاتحة كثير قصيرة. البقرة. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. من هون بتبلش سورة البقرة، بس القرآن من هون. يلا. زبطت؟ عم يبهدله علي، عم يبهدله، يقول له انت مبين ما عم تصلي حقيقي. هلا حنصلي حقيقي. حلوة والله، حلوة كثير اللقطة. يلا هلا خلونا لفوق وبتعمل هيك. بدي ابتسامة حلوة. هلا انت بس خفت، انا فهمانة عليك. عسل. يلا يا رب تهدينا. انت قول وراي امين. بدي ايديك معجعجين يبينوا اكثر. Okay. بدي ايديك يبينوا اكثر. هيك علي ايديك. لا هو رح علوش. انا بكره. علي. انت قول. اسمع كلمة احمد. ركز احمد. ركز معي، بس اقول لك اكشن تكون انت هيك بترفع ايديك وبتمسح على وجهك. هو اول شيء بقول. يعني شو بدك انا بقول ورا، انا بقول ما ورا. حيقول شيء، ما حيقول شيء. ما حيحكي، بس انت اللي حتحكي. هن حيكونوا بس حاطين ايدهم على عم يدعوا. حيقلدوك، هن حيقلدوك. ما تطلع عندي، بس اقول لك اكشن بترفع ايديك وبتمسح على وجهك. يلا 1 2 3 اكشن يلا. لا غسل وجهه بالصابون. سجاد. انت اليوم فيني مسح له ديوه بالعرض. صار لنا ساعة بقول لك بدنا نصور، صار لنا ساعة لا تصورها لك. شو بدك كيف كيف شو بدك تعمل؟ ارجينا اتركوه اتركوه، هلا فانزاته بجنوا عليكم. فانزات مين؟ جننتنا اليوم، جننتنا. وهلا بعد ما خلصنا من الجامع اخذنا break، عم نرتاح. شو محمد علي؟ شيخ وديع، الشيخ وديع غير الشيخ. هلا محمد علي رجع لطبيعته صار. محمد علي. علوشي say hi. علي اخذ break وقاعد مرتاح كمان. وهلا وصلنا لعند جنان. مين في هون؟ نيسو. Hi نيسو. Hello. وائل. Hi وائل. ورجوني ورجوني الجمال والملكة الأميرة الحلوة كثير يا عمري. شو هالقمر هيدا، شو هالقمر الحلو، ورجيني اعملي هيك لفة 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 لفة، بتجنن كثير كثير حلوة. شوف الشكل يا دب. يا عين وعين كيف وائل روز كيفك؟ هلا وصلنا لهون، هيدا اخر location ورح نخلص. هاي علي ووائل دغري على الشغب دغري. شوفوا لنا هلا معلش عم بتزين. هلا نحن عم نجهز هلا مش تكلي كله. ليكي فيني بس قبل ما تصوري هيدا كثير طيب. لارا بس يجوا نايا ويارا نقول انه ملك مش جاي. ايه okay بدنا نفاجئهم فيها، عرفتي؟ ما تقولي حتى علي قولي له منا جاي. ايه ما تقولوا لعلي انه رجعت ملك جاي، كانه منا جاي ملك. okay هلا زينين لنا زينين لنا التمرات. بدك تعرف زين، هلا برجع بعيط لك بقول لك محمد علي الله يرضى عليك زين الصحن. هلا بس يخلص برجع بورجيكم. مين وصل هلا؟ اهلا ابتسام. سمورة. شو جايين بالسيارة؟ أمير تعال يا حلو، بين عليه بشبش. يا سمير اهلا وسهلا بسمير، جاهز الفيديو كليب؟ جاي بتعرف مين؟ مين جاي على الفيديو؟ نايا ويارا وعلي. ايه هو صاحب الفيديو، مين كمان؟ نايا ويارا وعلي. يارا ملك مش جاي. مش جاي ملك يا بتحبها لملك، بتحبها. انت جاي كورال معي. ملك ما قدرت. يا سمير هيدا حالي عم هز حالي بحالي. برافو، عم تهز حالك بحالك، عشان هيك عم تسرع. وائل وائل تعال شوي ماما. سمير هزك شوي شوي. قال لك كيف بعمك هيك. سمور عم بتمرع انت وعلي؟ شوفوا لي شوفوا لي كيف قد ما خلصت مع علي. شوفوا شو الديكور الحلو. تخيل هلا يوقع وينكسر. بكون راح تعبك كله دعان. جبتي لنا البخور ولا نسيتي؟ طب شو بعمل انا؟ قولوا لي انتوا انا شو بعمل؟ شو بعمل؟ بحط راسه بالمبخره هلا بولعها لحتى يطلع الدخان. بتعرفي شيء؟ مش نحن هو رايح يجيب العباي؟ اسمعي مش رايح يجيب العباي، يجيب من عنده. هلا ماما، نحن دايما بعرف الثاني هلا مش مقلب. بتعرفي مين؟ صح شيء. بدي اقول لك عاملين مقلب على الكاميرا. على الكاميرا؟ انت بدي اقول لك يلا اقول لك على الهينا. السلام عليكم. نحن عاملين السلام عليكم مولانا. نحن الاولاد ما بيعرفوا. هبه هلو ملك خلي واو شو حلو. ملك ملا عينين عليك. بس لا حلوة كثير. لا رح تكون في غير وحدة؟ ولا يا ماما راح. خلص راح المقلب. ليكي عرفتي انه ملك مش جاي؟ عرفت انه ملك مش ملك مش جاي. يارا ابكي لك شوي، تأثري. ابكي لك شوي. إيه ملك شوفوا لي. شوفوا يارا والجمال. علوش شو رأيك؟ عبايتها الحلوة. حلو كثير. جنن ما شاء الله عنا. بيكون من اجى الشيخ كمان علي. صار عندنا هلا سلطانتين. شو رأيك بعباية يارا؟ صار عندنا سلطانتين هلا، السلطانة يارا والسلطانة تاليا والسلطان علي درويش. وقفي وقفي حد علي، حد علي، الشيخ علي، حد علوشي. خليك سلطان وائل ليخلص. ورجوني سلطان وائل، ورجوني الجمال. wow شوفي بناتنا، شوفي ماما جنان معنا. ماما جنان اهم شيء. ساعة بيرقصوا. هلا بدك تفطريهم ولا تجوعيهم؟ كبروا. ها؟ بدك تفطريهم ولا تجوعيهم؟ بعدهم هلا صايمين. صايمين خلص. هلا امساك عن الطعام. ورجوني السلطان وائل. wow كثير حلو بتجنن. يلا بروم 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 لاتفرج بروم بروم. wow حلو كلكم بدكم. صوتك طالع فيها. شوفوا شوفوا دائما تعطي نصايح حلوة و positive vibes. في ريحه قهوة، انا شربانه قهوة بعدني هلا شربانه قهوة. positive vibes. هلا دور مين؟ دور جنان بالتصوير. اللقطات النادرة. وهلا يا guys الجمبرس جنان عامله خلطه فتوش بشهر رمضان. يلا والله عم بيصور الجمبرس. هلا بدنا نعمل شو بدك؟ بده شوي هول فتوش حتخلي لي اياهم. ايه ايه طيبين fresh fresh. بالك فوق، بالك فوق بناكل. حدا بيلبس امه. جاهزين؟ مين راح ضوء؟ من هي عم بضوي. واقف بوجه الضوء لانه ما خصني انا، هو الضوء. ضويله يا اخويا ضويله. جاهز؟ يلا 1 2 3. كيف؟ هاي اللقطة ال professional بالفيديو. فنانة فنانة ما حدا يقولها. الله. قمر بلا ملك، شو عاملة بلا ملك؟ أميرة، أميرة، أميرة. حلو هيدي العباية مش تعقد. إيه يلا تعي. إذا بس ليكي قبل زعلانة إنه ملك مش جاي ولا ما مصدقة؟ لا زعلانة. زعلتي بكيتي؟ برافو عليكي. يا بنات يا أولاد. مايا مش جاية. مين إجا؟ عبوطة، اركضي عبوطة. يلا يلا اعطيهم هاي. شو هالابيض هيدا؟ كثير سترو هيك. طيب ليكو علي، علي درويش وقع وقع. لا ما يوقع، مش وقتها. هلا اجت نيوشة. يلا حماس اكثر نايا ويارا هيك. قربي يا نايا شوي هيك. ناي على طول بتشارك بس بال outfit، بس بال outfit. ناي مشاركة معنا بس بتلبس. ما بدها تصور. طيب ايه okay. بتحبي تتصوري معنا؟ لا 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 لا, لا. الكاميرا. يلا يلا. لا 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 لا. زعفر. زعفر؟ لا شو بدنا بالزعفر؟ رجع عيد، رجع عيد. خلص هو عم بيقول لهم okay. انا منيحة الحطة؟ بعيد الحطة، بعيد الحطة. اكلت زنجبيل. Okay. انا كمان. عندي رجع حط لا يا سمايل. هيدا. يلا 1 2 3 حطوا السلطة. وين هربت جنان؟ تعي كملي طعميهم. بدك تفطريهم فتوش بس؟ فتوش صح. Okay مش الحال. تفضل حط السلطة. خذ. بلش العد العكسي، بلشنا نخلص قبل ما تغرب الدنيا. وهي ملوكة لبست عباية واجيت لانه مو جايبيتها. دغري قلبتي. يلا ايه مناديل، مناديل فوانيس. ما نلعب بشي بس من ميل. يلا يا ملك، يلا ركز. يلا نيوشة. يلا ابو وديع. اخر مرة نايا please. هلا مبين. شو يا طاهرين؟ علي نزله عن وجهك، انت بتغني. علي نزله. نزله حطه على الطاولة. يلا غني. شيلي لها، شيلي لها اياه. علي هون ركزوا كلكم على الكاميرا، سمير هون كلكم يلا. يلا ركزي تاليا. هون هون. شو هلا يا جماعة، رجعنا على البيت ونحن كتير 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 تعبانين، ما عاد قادرين نكفي ولا نعمل شي. علوشي صلحنا له ال iPad ومن بكره حيصير يقعد شوي على ال iPad. قد ايه؟ شوي شوي صغيرة، ما بنقعد كتير. ولا أنا يعني هالقد، ما بنكتر هالقد بحضر. أنا بحدد الوقت. ماما بحضر. لا أنا هالقد بحضر. أنا بحدد الوقت. صح؟ صح. هلا مامي بدها تنقع إجريها لأنه كتير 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 عم يجعوها. وشو بدنا نقول لل guys؟ إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. بدكم تفوتوا تحضروا يلي ما حضر الأنشودة تاعت رمضان، بدكم أنشودة، بدكم تفوتوا تحضروها وتحطوا لنا لايكات كتير كتير عليها وتكتبوا لنا إذا عجبتكم. صح؟ صح. وهلا شو بدنا نقول لهم؟ Bye. بحبكم كتير. Bye bye. ما بنفتح. شو هيدا؟ iPad. يا تعالوا. كيف بيفتحوه؟ شرجيرة. شرجيرة؟ هيدا كيف بدور؟ هيدا بضله هيك. كيف بدور؟ يعني انت ليش جبت له ال iPad؟ لانه علي شاطر بجنبه. كيف بدور؟ هلا بدور لك. لانه علي ما في منه. قد ايه happy؟ كثير. قد ايه قد ايه قد ايه قد ايه قلي؟ كثير. ورجينا اياه. اول شيء انا فكرته كتاب. هيدي شايف هاي الصورة؟ حبجيب لك اياها بس طول بالك شوي. قناة المشهور الصغير. بروم بروم.